السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية وبشرى للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فبدعوة كريمة مباركة من جمعية مسلم هاندس دعينا لإقامة هذه الأمسية الدينية التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيها وفي القائمين عليها. وأول ما نبدأ به أمسيتنا هذه كلمة لفضيلة الأستاذ الدكتور خالد عبد الرازق، الأستاذ بكلية أصول الدين بالجامعة الإسلامية العالمية بباكستان. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين لهم على الإيمان والإحسان إلى يوم أن نلقى الله، وبعد. كل عام وأنتم بخير. نحن في هذه الأيام المباركة الطيبة من شهر رمضان في العشر الأواخر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا ليلة القدر وأن نصيب ليلة القدر. والسيدة عائشة رضي الله عنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، ماذا أقول إذا أنا أصبت ليلة القدر؟ فقال لها: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. وإذا نظرنا في ليلة القدر وكيف تحدث عنها القرآن الكريم نجد أن هناك بعض الأمور التي يجب أن نقف عندها. أول هذه الأمور أن الله سبحانه وتعالى حينما تحدث عن ليلة القدر وشرفها وقدرها فقال: إنا أنزلناه في ليلة القدر وهو القرآن الكريم. إذن شرف ليلة القدر لأن الله سبحانه وتعالى أنزل فيها القرآن الكريم، والقرآن هو أعظم الأحداث التي أتت على الدنيا، لأن به عرفنا الله سبحانه وتعالى، وعرفنا الأنبياء والمرسلين وقصصهم مع أقوامهم وتعلمنا منها، وبه عرفنا الحلال والحرام، وبه عرف الإنسان مبدأه. فحينما تحدث القرآن الكريم عن مبدأ الإنسان في قصة خلق آدم عليه السلام أو في مبدأ الإنسان نفسه، حينما ذكر القرآن الأطوار التي مر بها خلق الإنسان، وأيضا عرفنا بالقرآن الكريم الحلال والحرام، وعرفنا صفات الله عز وجل، وعرفنا المعاد. عرفنا المبدأ وعرفنا المعاد، وبدون القرآن لا يستطيع الإنسان أن يعرف هذه الأشياء. إذن القرآن ونزوله حدث عظيم، وهذا يعطينا إشارة إلى أن الذي يريد أن يحيي ليلة القدر فعليه أن يحييها بالقرآن الكريم. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يمضي هذه الأوقات الطيبة في مدارسة القرآن مع جبريل عليه السلام. القرآن الكريم شرف به كل من ينتسب إليه، شرف به الملك الذي نزل به على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. شرفت به اللغة العربية حينما قال الله سبحانه وتعالى: بلسان عربي مبين. شرف به حامل القرآن والذي يتعلم القرآن والذي يعلم القرآن. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إذن يشرف بالقرآن كل شيء ينتسب إلى القرآن الكريم. فعلينا أن يكون لنا نسب إلى كتاب الله سبحانه وتعالى حتى ننال شرفا من كتاب الله عز وجل. هذه اللمحة الأولى في القرآن الكريم علينا أن نأخذ بها في إحياء ليلة القدر، بقراءة القرآن، بمدارسة القرآن، بفهم القرآن الكريم. اللمحة الثانية حينما قال الله سبحانه وتعالى في أوصاف ليلة القدر في سورة الدخان: رحمة من ربك
إنه هو السميع العليم، أي أن ليلة القدر جاءت بأمة رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة من الله. إذن وهذه اللمحة عن معنى الرحمة في القرآن الكريم علينا إذا أردنا أن نحوز فضل ليلة القدر فعلينا أن نطبق الرحمة فيما بيننا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنما يرحم الله من عباده الرحماء. إذا أردنا أن تشملنا رحمة الله في هذه الليلة فعلينا أن نكون بعباد الله رحماء، وعلينا أن نكون رحماء بيننا. هكذا هي أوصاف أصحاب رسول الله ومن تمسك بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللمحة الثالثة في قول النبي صلى الله عليه وسلم للسيدة عائشة في هذا الدعاء، واختصاص اسم الله سبحانه وتعالى العفو. اللهم إنك عفو تحب العفو. وإذا أراد الإنسان أن يعفو الله سبحانه وتعالى عنه، ومن عفى الله عنه فإن الله لا يؤاخذه. إذا عفى الله عنا فإن الله لا يؤاخذه، ونحن في أمان الله وفي ضمان الله سبحانه وتعالى. إذن العفو غاية ما يمكن للعبد أن يطلبه من الله سبحانه وتعالى. وإذا أراد الإنسان أن يظفر بهذا العفو فعليه أن يحقق صفة العفو في حياته فيعفو عن الناس. إذا أردت أن يعفو الله عنك فعليك أن تعفو عن الناس وأن تحقق صفة العفو في حياتك. الأمر الأخير، وهذا أيضا من ليلة القدر، أن الله سبحانه وتعالى وصفها بأنها سلام. إذا أراد الإنسان أن ينال الأمن والسلام فعليه أن يحقق السلام في حياته مع مجتمعه، في نفسه، مع الناس. إذا حققنا هذه الأمور نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطينا شرف هذه الليلة وبركة هذه الليلة. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله. جزا الله شيخنا وأستاذنا الكريم الدكتور خالد عبد النبي عبد الرازق خير الجزاء على هذه الكلمة المختصرة الماتعة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها في ميزان حسناتنا وحسناتكم يوم نلقاه. والآن مع كلمة مختصرة موجزة عن القرآن في شهر القرآن لفضيلة الأستاذ الدكتور عبد الرحمن حماد، الأستاذ بالجامعة الإسلامية بقسم أصول الدين والدعوة، وهو أستاذ كبير للسيرة والتاريخ الإسلامي، وهو المشرف العام على البعثة الأزهرية في باكستان. أسأل الله أن يوفقه في كل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فأتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى الشيخ سيد رضوان على دعوته الكريمة وعلى استضافتنا في هذه الدار المباركة مسلم هاندس. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيها وفي القائمين عليها. وحقيقة بما أن هذه الدار تقدم خدمات اجتماعية، فنرى من الأمثل أن نأتي بشيء يعالج قضايا المجتمع من القرآن الكريم. ومع سورة يوسف عليه السلام، عندما نسمع سورة يوسف يتبادر إلى ذهن الكثيرين تلك الحادثة التي حدثت بين نبي الله يوسف وبين زليخة امرأة العزيز. لكن في واقع الأمر هناك قضية اجتماعية مهمة جدا لا بد أن ننتبه إليها. كيف عالج القرآن الكريم خطأ الفرد، وكيف عالج المجتمع خطأ الفرد. أولا، الوقفة الأولى مع شاهد يوسف عليه السلام. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد
من قبل فصدقت، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت، فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. اللمحة الأولى: القرآن الكريم أمرنا كأفراد أن نقول الحق ولو على أنفسنا أو الوالدين والأقربين. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. شاهد يوسف شهد على قريبته وقال الحق، وهذا الذي نحن نطالب به في مجتمعنا. اللقطة الثانية: ماذا عن المجتمع؟ المجتمع قال الله تعالى في حقه: بسم الله الرحمن الرحيم: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. الجملة الأخيرة: إنا لنراها في ضلال مبين. انظر إلى المجتمع المصري في ذاك الوقت يلفظ الرذيلة ويقول: إنا لنراها في ضلال مبين. ثم ماذا؟ فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن، فلما رأينه أكبرنه وقلنا حاشا لله. ده مجتمع موحد، حاشا لله، وحاشا كلمة تنزيه، تقدس وتنزه وتعالى الله سبحانه وتعالى. حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. ماذا قالت زليخة؟ قالت: فذلكن الذي لمتنني فيه أنا راودته عن نفسه فاستعصم. صحيح؟ هذا اعتراف من زليخة أمام النسوة أنها هي التي راودته. جيد؟ نحتاج هذا في الوقفة الثالثة. يوسف عليه السلام دخل السجن، ثم بعد ذلك الملك رأى الرؤيا وقال الملك: ائتوني به. ائتوني بمن؟ بيوسف عليه السلام. فلما جاءه الرسول قال: ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. هل مشكلة يوسف عليه السلام مع النسوة أم مع زليخة؟ مشكلة يوسف عليه السلام مع زليخة أم مع النسوة؟ مع زليخة، لكنه قال ماذا؟ ما بال النسوة، أدب الأنبياء. لم يصرح باسمها لأنها هي التي ربته، وللوالدين حق ولو لم تلده. أرأيت؟ قال: ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. صحيح؟ بعد ذلك الملك استدعى من؟ النسوة. قال: ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ السؤال تكون على قدره الإجابة. قلنا أيضا ما قلنا في البداية: حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. حاشا في البداية، وحاشا هنا للتنزيه. حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. انظر إلى أدب المجتمع. هل النسوة قلنا التي فعلت هي زليخة؟ لا، إنما كان الجواب: حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. وهنا تحرك العضو المعوج في المجتمع، حركه الضمير. قالت: الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسي. اعترفت بهذا الذنب. لماذا؟ المجتمع أفرادا وجماعات يقول الحق ولو على نفسه. وهذا يدفعنا إلى شيء أخير. ما هو؟ أننا لابد أن نقبل الرأي الآخر. انظر إلى الفتية، لو لم يعلموا أن الملك
يقبل الرأي الآخر لما قالوا له إن هناك رجلا صالحا يقول الحق في داخل السجن ويأتي بالرؤيا فتكون كفلق الصبح، فجاء به وسأله وما إلى ذلك. لماذا نحن كمسلمين في هذا الزمان لا نقبل الرأي الآخر؟ والله سبحانه وتعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون، فكان الجواب: فاصفح عنهم. يا أخي، رفضوا دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، وكان جواب الله: فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. لماذا نحن لا نصفح؟ لماذا نحن لا نقبل الرأي الآخر؟ والله كنت قبل أيام أتحاور مع أحد علماء باكستان المحترمين في هذا الأمر، أقول له: القرآن الكريم فيه شفاء لكل داء في هذا الوقت المعاصر، وسنة النبي صلى الله عليه وسلم مثال للرحمة والوسطية ونبذ العنف والتشدد وكل هذه الأشياء. لماذا نحن نرى هذا في مجتمعاتنا؟ قال: يا أستاذ، أقول لك كلمة واحدة. ما هي؟ قال: نحن الآن أمة نحفظ ولا نفهم. نحفظ القرآن، نحفظ السنة، نحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم ولا نفهم، وإذا فهمنا لا نطبق، وإذا فهمنا لا نطبق. فهذه الجلسة نسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون في ميزان حسناتنا، وأن يقبل بعضنا بعضا، فهذا ما دعانا إليه الإسلام، وهذا ما دعانا إليه رسول الإسلام. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا للسيد المضيف، ونشكره على دعوته الكريمة هذه. وأخيرا وليس آخرا، أعرف بأستاذنا الأستاذ الدكتور أحمد شب، الأستاذ بمركز تعليم اللغة الأردية بالجامعة الإسلامية، وما أخرته إلا لحاجة في نفسي، فهو كبير القدر عالي المقام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في عمره، فهو يحضر معنا الآن ويشرفنا بهذه الجلسة الطيبة المباركة، والتي كنت أتمنى أن يتكلم في هذه الجلسة المباركة بحديثه الماتع معنا، لكن نظرا لضيق الوقت اعتذر فضيلته، ولكنني أصر على أن يتكلم فضيلة الدكتور محمد إسماعيل بدقيقتين يعرفنا فيها بأحوال المسلمين في نيجيريا، والسماحة واليسر والسهولة التي يتمتع بها المسلمون في نيجيريا، لمدة دقيقتين ولا أطيل عليه. دقيقة فقط يا دكتور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر الله سبحانه وتعالى، ثم أشكر فضيلتكم لما قدمتم إلي أن أقدم نبذة يسيرة بسيطة جدا بالنسبة للوقت عن الإسلام في نيجيريا. حقيقة الإسلام في نيجيريا الحمد لله للمسلمين دور فعال بالنسبة للحركات، يعني بالحركات يعني حركات علمية وحركات اجتماعية وتنفيذية وتعاونية وحركات التي تفيد للمسلمين وغيرهم، لأن الإسلام ليس دين فقط، بل دين اجتماعي وتكافل اجتماعي التي دائما تسير على نهج الطيب والنهج الحسن ونهج محمد صلى الله عليه وسلم، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء للعالمين والإسلام لعامة الناس. ولذا المسلمون الحمد لله وهم على حسن الحال وهم على حسن الحال يستطيعون أن يمشوا كما يشاءون ويتنفذوا ما يريدون الحمد لله. ورئيسنا حاليا رئيس محمد بخاري مسلما، ونسأل الله سبحانه وتعالى
أن يحفظنا جميعا ويحفظ عامة المسلمين في العالم كله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.